أزول التلويث أزول قيس أزول مس الخير مرة في الأول كونوي ونمثل طفانا هيل الجزائر تيفي بعد تسقيت تيزي وبساس الفرح ذم قران هاد نوال غاروني تمديت بسا ولا سيول خامن كونوي كونمتي غادي تسمى قولن لو أنا ماذا ذي ثمرتنا لكن إيه البحر ذوك اللي وندنا كاع تمديت بسا لو ذي نفقلو وكذا رانا راضي وكناس قرداش بعدها تمثال يديو فران ذوك راسرتي ثقريان دور تقي ذي ثمرتنا يسن أكيد نيغان الحو يثازي ومشوار غادي صحني تمديت بسا يسن يسون راه صراحه يسن يون ما بديت سي تماو تيفوز تسقيها تنفك اول ان غمسن ماشي يسارتي ننظروا ولاد اثنين راه يسن فين تسيرين فين ونحرك دي تيدين دقي دي تمورتنا مزواتيد سي تماو تيفوز تاكيد الدنيا لو المسالي اي جودين غايت الجودين كني ذكي وانت ذا نغمس يعدا كان يقدرش القطاس كاميسنا ما دقي دي تمورتنا يقدرش دي عندي تيلي زرين بربر تي في دي تمورتنا فرنسا دالي سلفار دم قران الاسلامي زول كودا تبعنا كبيره تنمير انقب كان دي ثمورتن فرنسا مير ثمو تزمت ذا نغمس النظام وذا ناس ذا نغمس وذا ناس هكا ذا محمد مالول نتا يساتي راديو ليون دي ثمورتن فرنسا 25 28 يسقسنا مدروس نتا تسجيلت دي راديو ليون مازيغان ذا محمد الاسلامي أزول مراد أزايز لو بوبليك أزول إمسانا يعني غادي تولي سني أزول صوفيس تلميذ سي بارين ليو أدنى زير ماذا وخامر رقيع تيلي زري الجزائر هذه حضاري يدي مدكليو كريم الخضار انت هذه مدبرغه في وحريش يسلن ستوثيثن تمزيغ دقي ديال الجزائر تي في مس الخضاري العسلامي أزول مراد السلام عليكم مساء الخير يك يمس بلي غادي تفرن لو انا كيس الفرح دم قرين نروح سكرت زويلتكي هذا شحال هيك ودع دار زويلتكي في وقد دعلي دالمادي واحد نتصيكي ونملا راس الفرحه تنقرا تنمير زوار ضيد دالمادي شنا ساقي لك ديون قري نزور نقدم من القدمى غافله سي 2006 يغاد سنه كاع دانسو سيدي ضرسي ذا ماينوث افنان مهدي مزيغان زرا شحال يا كي تدنا غاب في لنا يدنا ثايدا كي ديال الاستوديو لا سمح يد المهدي اسمان ونزول في البوبليك كاكو دي غادي توالي نسيم كل مكان نمشي لا واروح لاباس تنمير هفوس دال المدينه كي نفقا الحرمات تنمير تنفرات داران غاف تي نفقا تيزي بساله كذا تيلي زرين الجزائر تي كي الدنيا اتاشون حركه دي وفرارن ثقرن دور ثقي ذكي دي ثمورتنا بعد نجمع نعطيك دين يسلم مدن اللاضي اللي مازالتنا نذي ثما نبدوا ونثنين السوتورين وكنا ديلين واستخدم سنس لاخذ لوفيسياليزاسيون نسن اللي تشعيني وكنا ديلين جارنا كريم مثلا لا معنى دي ثقره وسنشوف كان الحالي وكان هذه لين يدنا تلفت النظام ديالنا تلفت بنما بابراس هاث كان تزرم تبع ميل كليه يون كريم ضبران تمرت ماس بوشوار بنغلا في نصاد الميناث تمرت ناطاس بوال يجوز لنا اكتزالنا في تمسا تاكي هذا نعرض نزار الله ريو مدوكل نغمسنا في ثلث تاكي ثلث تيس ثلاثه اقلا كرا وسن كان دان سميثي ثمولي ويس 36 مازال تمثال قال لك تيضر وراء راد نغال وقبل كاع هذا كنا جد فرام تحوش تقدنا كاع بدما سينا كاين في كوال ينفقاون الحرم بس غير وياض الحلا يسلم هذا العادي اللي شمان دوك نحفوس غاف الماكله دي ثمان بدوه وسمال تسيفريك بلا ما مضبرن تاعنا نسال تسيودان هدفن تيفرات يكزمالنا تار تيلاس اي اللي حلا يشبان ثقيم اما كان المزينه كاع ماشي تروى الجزائر قبل كل شيء يثك النظام يسمون غلاف نصاه ذلمينات تمرتنا عبد السلام بوشوار باديو فرار ديال فضيحات تاكوردا 700,000 لي زورون مدروس تسدريم في اكس سرولا عبد السلام بوشوار بغار الباراني وسف الدين تخباني اورن اللي دي تيلاوثنا من منقار دي سوسيتي اوف شور رويال اوريفال كور اديسفد دوك سكواسن 2015 دي تمرتنا بانما داين سيد براح ذوك لا تقرا مثلا دي تلوث تاكوردا تسمان بانما بابرس ومن ميكتاد كان يسمون غلاف الصهد تمرتنا إلا يشوان في ذرد كان ذي ثلوث الخليفة بانكا إن راغي جنة ستقسين ذي زي بساغا فانسان إدكات ذريم تشبان الثقي يمس بوشوار بوامخ يزمار أولغارو يجين أدي سوفا ذريم تشبان ثقي غا ثمورا الفرانش
شراوشان كانوا قبل ما ثمورت القبائل سميكتي مولي ويسس 39 في تفسوتي مازيغان تاس بوالي كتزالان سي ثمن غسي طيضا فوسميكتي وسوغاسان رادياسان دي تكونتيني خلفان إمين تفسوت وسوغاسان أداس وداف تثليث تمازيغ توغال تثليث تغنوت ثون سيف دينا وغار يقروح من برام جورين الولايان تيزي وجوماس براهيم مراد يديوثن سلق صح ذو قدوم وموسون تيمانيث نتمورت القبائل كسونا غار تيكليا 22 يبريلي ديت دون وليان تيزي وجو يدينا ذاك اوري اللي كرا غفا ارن الحونس كود ما تثيثن تمازيغ تغال تثيث تغناو طون سيف دي ثمن داوثني جزائريا كي تسيري دي لوان كي يمض بران نتمورت نثني تسموقلن ذيك بردان سيراد سميكتين امولين ويس 36 غاف تفسوث 80 سودم اونسيف أكاد نظفر هي يدوان تجي ثلاثة نتلفا نعرض نسقردش لو كذي نفقون الحرمة مثلا هذا وقف الحرش نتصرف قام دون نحبوس هات تيكليا دون نحبوسها في المكلا يسلم ماذا خدمنا نسلاقود لاضيل هذا ثاني ديوفرارن ما كان دي ثمورتنا منا دوك مرة الناس اللي كمالي سمس ايت جودي تسلف باناما بابراس الفضيحة ثقين تكور ذاكرة ما كان دي مضبرن لما انا هاتو الذين دلنا تاس يمدن لان دي الفضيحه كي ديت مورتنا يتشوف درد يسم ونغلاف نصاه دن تورا ما صعب بسلام بوشواره بحصاره دي تزوره هذا شو يتصغورينك غاف تمسلتك سورين ثقين كسولي شغل تصنطيس ما كادي فاور قلدم زوارون ريما ظهرت ادي ظهر الاخر ظهرت بخصيصين بوشوار باقي باسكو يلوكيبين لما انا ثلوث ثقين ام ثلوث تنين وكيليكس سكن دو كنت قلت مي ادفانن وذمون النظام ادفان خاطر الى قنزر باللي نكونين النوم الفضايح حقيني ونستحري الست الشغار على خاطر يريض ذواسك دينين واقي وخير واقي خداع واقي لقينات ومن بعد يريض ذواسك دينين واقي ذمجت فامي دركاز العالي سواقي تبدل الجزائر دوك وريت مؤسسه قلاط كيون الوقت ونزور نويذ الخاين ونزور انويذ الزديان ونوي قوم السن سيتدير يروي اللعب مقل كان ما الدوسين شكيب خليل سكنا في دنا كركاز كينيا هذا الزورق شكيب خليل يتحمد سكنين تيد ذوشن سميك بضعف ربي تسقنا قلاب ثمور زيغني غير كازني هو كي وتسعر الجزائر كازماكي شكيب خليل إلا ذا حبيب نبوت في لقاء ذا نسا دي سفن الجزائر دي الديق بصراحه بضد ذي غني غاك قارن ثاه وين سنيكرن الجزائر وين زلزل تراك دونك بوشوارب نزرب باللي بوشوارب باقي ديون خاطر جو في با فوكاليزي في بوشوارب بخطار اتصل بوشوارب قلان اتصل خليفاتي قلان اتصل الخليلي قلان لما انا كيف ناقص السدهون ترى باش بوشوارب مي دون تو سا لا جوستيس ندثل ترميث مسا اللي تشدي يدرد لا جوستيس نتمرتنا مسا محندا مالول 3 ايام 4 ايام ترى تمثل تاقي ارثورا ولاش ولا هاث لا جوستيس كاع فايد يهضر مساله جودي الذي مدبرني ظن دي مسليه في ثلث ثقي اما كني شغل قطعنا راه ولا هاث دي رياكشن دي تمر الفاراني اللي شلون دنا لا فم زورو يدم القشيش يروح يجام كنيسه طاس دياني مدبر النظام يقلحن دو غوفري دينوس طاسي مدبر تمر النظام يقفدان البحث غاف تمثل ثقي لا معنى دي تمرتنا ارثورا ما كان شرا وريضخي. C'est très lucide ce qu'il dit, mon ami a dit, parce qu'au fait, on est dans un pays où la justice n'a pas son indépendance. Donc, quand tu vois par exemple le procureur de la République qui a lancé le mandat d'amener international, il a été limogé, viré. Donc la justice, donc ça ne nous étonne pas. ما ثواليون على فماجي يسرول يدري منين ارتمورال الفراني ben oui parce que en fait c'est un leurre politique محسوب تحرشي يستخدم دو قدود c'est très juste ce que tu viens de dire on occupe l'esprit des Algériens on va l'occuper pendant un laps de temps donc les Algériens اتخمم كان ارغوغورني البروبليم ني c'est ce qui se passe. Donc le mot, c'est l'indépendance de la justice. Et puis le peuple algérien, il faut qu'il bouge. Dans tous les pays du monde, quand il y a des gros problèmes comme ça, si le peuple est se feront tard à rouvrir des garçons, c'est pas... Voilà quoi. مس الخضري مس بوشوارب يرد تمثل تاقي
يعني اذا كان ثاكو بانيس يدي سبد دي ثمورت بنما يسبدي تشدو قبل يغال ذا نغلاف سقمي يغال ذا نغلاف يحبس ثاكو بانيس كي العمار يعني لا جامي اكتيفي سور لو تيران يضرا هاد التوليض ياكي ذين يقنعاني من برون تمور سي بار سا يا با اون رياكسيون دو لا بارول دو لوط نغ مش التوليض هاد تيري شمنتك امر قول كنا درا في السقسيه كينك غاد مسلي في سنه نقدر ما نقول غارتين لان كان نشرع دي تمورتنا دي تمور النظام دي تلوفا يشفان تي كذاكي البروكيرور دو لا ريبوبليك دوا سوتو سيزير يحواج راه يون هذا يروح هذا يشتكي غاف تمثال تاكين يوكن هذا يحرك يوكن ديلي الحراك الا سرا في السلامان الا قد خدم من البحث كواش تاكي الا قد ديلي لونكيت تاكي ارتورا يعني 4 ايام ياكين ارتورا ياكين ودي ضراره دي تمورتنا سورة ما يقول هذا وستقسينك تيتمور النظام ما ردي لي ثمثلت يشفان تاكي ويذني ثعنا ثمثلت تمثلين يعني الا قد فكنا راي سن كواش سني ذاكي اغفل مزوارو يتسافني نغمس مسلم بوشار ويسوف ديون نا يا راد كومونيكي مزيان كان عندي دينا وتكا الور لو الى قهث يملال يخمم هذه يملال كوزين نغمسن لي مينيستر لا ريبوبليك دان غلاف نتيكدو ذا الجزائر يعني يلاق ادي سولي نغمسن هذه ملادي نغمسن اسن ديسفهم ذا شي قلان خاطر ميلا غافن يسلن سي لا سورس ميلا غافن يسلن سويت تاعنا تمثالت ذانيك تجانا هذه نغمسن تمثلين داك نسنيا هو تاكن لا ريو سنيا هو تاكن تيمغلي وين سنيا هو سوره مورتنا شحال التلفزيون الساعه شحال الجرنال الساعه شحال الراديو الساعه لو كان من كل تالوف راد يضرون وين تاعك تمثالت ادي مسلاي اي نغمسن غادي ثلوث سنين بعد اوتيليار لا سبيكولاسيون اوتيليار لا ريبير شو زمرة دي مسلاي بوشوارب لا شو زمرة ديني اغديفك شوفوا هذا كويلا نمقاديس انت اسمي ساكيتي دن زواريس الا يغوزل بطاس نو ساعه مغلي Si, il s'est exprimé il n'y a pas longtemps, il s'est attaqué à Issa Darbrab. Par contre, voilà, ça il s'est exprimé à la presse, il a expliqué comment Issa Darbrab était malhonnête, alors que Issa Darbrab, moi je lui rends hommage devant vous. C'est quelqu'un de très correct, voilà. أشارة درما هذا الرأي ونظر أفتم سلاقي. شاكين لا كاستيون تدريم تاقيا يعني كان شوف الله ها خاطر تصل الحوايج قاعدان ها دونك لي زاني 90 دونك اذا من ديجا اذا من وين هي اللي ريسبونسابل ما يزيد لي من هذه اللي ريسبونسابل كي تبغي تبعض في تدريم تيا وين سهوان خاطر اذا من زميضات نداس يدريم كارواك انا تقول ضاعت طشنت لو فاغ 20 فيغيا ولا شي دونك تدري متاكيا سي اون بروباغوند كايتي دارنان باش نخدم لنا شغل كان سني يعجب سي تو الشعب هذه الدار في مراد سي تو ذايا في مراد جو بونس كون دوا انسيستي سور اون شونس سي كثالوف ثاكين ماشي تسالوف في كاع الجزائر يمكن لي جانسي سور لا معناها لا يسمو الغلاف الا الجزائر توافد يسروا المدروس الكريم القريش 700000 لي زورو اما لي تجودي وانا الغلاف مزورون تمورث ليسلوند ماشي ذن ساعتها انا تمسرت ستيماديس تصمطوتيس تمزوروت في سنات ويسروا لا غادرين لا معناها لا با ديكلاري كونتريرمون روين يدي توافد لنا غافون غلاف تمورثنا ماس بوشوارب بيسروا تدريم تيوث غاف يسميس يخلق التوك باني تورجين لا رياليتي اتاسي سالني جوزلان دا كان يخلق تي داك نادي شراب بكر دي تمورثن لا سويس إيليس فرو جدا بوشوارب زمرا il va déposer sa démission il va suivre le premier ministre islandais وسنسالت قتل ماشي نكوني ذابونا ويسال قتل السينس اي درا شو فيك زعما لا فوت نسارا نا ضغرف نغ ذا جدود نغ لي سيتوين اختار ما نولي انا غلا في الايسلندي جام كانيس هي امبرسيون في الناس ولا 20000 مدروس يمزداغ تمر الايسلندي دي فانا ريفاردان سولن وكي الى غادي يروح سكون كان معناه لاندا لاين كولتور بوليتيك اون فيريتابل ديموقراطيه لاندا ثلاث جزوز ما يليوني الشوض فالتين غادي يخلص سكرضا لا فرود لا مره دي تمورا مدن مره ذا الشيء الفرق يا غنكني تمورا مدن اين غيوغن وثنيوغوانا وثنيه الشغار خاطر ما يلي دي تمورا النظام يظهر دشرا غفيون يوشار الحاجه تاع مزور هذه الديميسيوني هذه اتخار في السناث لا جوستيس نتمور ثني اتحاسب اتعاقب
ما إلا يضحد يتصدلم يبقى يطر ريابيليتي ما يضحد يخدميت هذا يخلص نكون غورنا وين يوشرن السنين وخر شويه كيني نروح تعدي الزدوايه كيني في المواجهه عديت ومن بعد دو غلط لا بروف شكيب خليل سي ان دوسي ميدياتيك انترناسيونال طليان فرنسا امريكان الجزائر الشان تلفزيون الراديوات مرن الجزائر قارن ذا هو اللي سنقرن الجزائر القدرة سيدي ربي الحنين يغالد يشمد امن فيه يمو كريث الوالي لو ريبريزونتون دو ليتا غير وهران اكشمد مرحبا الرئيس السلوي وكبر ام قران انه هو كيني ولا شطاس من هذا ديال الجزائر ولاش ما تشوفش ولاش انه هو كيني ونسينا كذا كيني جو سوي ا ديسبوزيسيون مازال الخدمه انكور مازال لا تكرت كركاس مازال سختوتس دونك نكوني غادي ثمور النظام موقع ثمور ليسلوند يتسوى بذرد كان تمور ثمشطاح ما تمور ثمشطاح يتسوى بذرد اغر في كرد السلوي نغ البرومي مينيستر الى ديميسيوني خاطر دينا يا ان كولتور بوليتيك يا ان ترونسبارونس يا ان جوستيس يا سكون ابل ميم لو ريسبي لو بوغيودني القدر يخدموا نكوني غارغورنا 200,000 في قموثن ولاش الحساب 20,000 اللي ديسباري ولاش الحساب ان بويكوت سكولير يروح كان كيني ولاش الحساب 127 برا يموت ندير في السوتا بركات ولاش الحساب اخوار الخليفه بوندي مشطحني باش كنضغو حوثنا مشطح باش كنضغو من اللي روكاني مقرانا ديال الدوسين شاكب خليل خلصن شرا فيك قارن اللي دوقاذني روح عند السفل ديال الزمان حمدو يحيى لي كادر تحبسن سرقوا ضرر ربك قارن مساكين تاخذ نرصد الى قنزر سكوت مازال في فوكالاكين لو دارس المخابرات ذنو ثنتين كيكسانستريمونتاليزين الدوله ذنو ثني كيكسانستريمونتاليزين لا جوستيس الجزائر ترفد راه قروس على خطر دي ثمور تتقدرني مانيس ما الا بوشوار باقي يخدم الحاجه الا لا جوستيس تتحرك دونك نكون ولاش une كولتور بوليتيك اي قارناك اتونسيون ولا ماشي نقدر ندير بيان ماشي نقدر ندير تونس ماشي نقدر ندير العراق هكا وننتظروا صافي شوفوا سي شكيب خليل شوفوا سي بوشوارب اي في بالبوفوار تنمير ثم السالي اي جودي مسموح عندما نلق لك سيدي رد وتقد شو ديت مورتنا الفاراني ديت مورتنا فرنسا اي دراها ثيلو فايش بان ثيقيا مثين شكيب خليل في يدي هضر مسالي جودي تسالو ثاقي نبوشوارب إدارة ذيني زمرنا هذا من يعطي دكا جالسنا تشي وزمرنا ذارنون السويس خان مي يقول هذيك لا نشبحها دو ليماج دو نوتر بيان دي ثمورنا الباراني هي إدارة مكي زمرها هذا يجي ذارنو يبقى اونفونسي دو بلوس ما قرا هذا اسم تمورتنا الجزائر دي ثمورنا الباراني. Oui, bien sûr. Il y a eu plusieurs classements. Non, je peux citer des exemples. Goynanantas Daoud, Alurontonat, Thardemt, la justice. On a toujours été aux abîmes, si je peux dire comme ça, du classement. Comme disait Adi, on a tout un arsenal de lois qui protègent ce pays et son peuple. Malheureusement, ces lois, on ne les applique pas. Donc, le commissaire, juste, Chouye, qui fait un peu d'honneur, il doit déposer sa démission rien que par rapport au respect des Algériens. C'est tout. سارة مس الخضر كشم كتسولي ضزكا ونغلف نصاد دلمينات مس بوشوارا باقي خطر يسيري داك ذي لوان ديال طاسي سالني قوزنا ذا كان زمرات هذه طفاسكا عمرقنا عبد الملك السلال انا غير لا كيدير مساله جودي زمرا ديال ساسكا ذا سلوي يتزايرين ما قلا ان النتيجه خطر قسقمو نغلف لنا نقروا يخدموا شويه نتمورتنا الا يحضر خاصو لما داس قامو مزيان كان نغلف تم حديث نغلف مزورو شفت كابيني الا مش بوشوارب دي قسقمو يقيد الا وين ديان نغلف الامور داخل مس بدويه ولا شيء يعني مسليد محمد في القدر الجزائريين يعني لو ريسبي لقى ان كي جزائريين شو كان محمد وقف تصور لا ديميسيون لو موندر ريسبي سي دو بارل الا قاضي يهضر قاضي لي داشي قلان يتواف در دي سميس داشي قلان دي تمثالتك هكا هات ونتسجل افريدي ويض ايوا كان دارون نيمبورت كوا ادينين نيمبورت كوا مي اللي هضره نسايف كياخد لا فيرسيون الناس
ميلا غافوز كاين الشكر الفضيحه يشبان ثاقي غاسما لا ثلاث نقالات كرا النيه ايوا كاين هذه يغال ذا سوي الحكومه هذا نعرف فهم زورو دي تمورتنا وشكرا الديلين دي لوان يشبان واقي خاطر ما يتلاد دي لوان يشبان واقي عند الفضيحه سي تو الموند ديك هضران غاف الفضيحه هي كيما بعد سينا كاين تعرض على ام زوارو وقبل ما شرع اديف كرئيس كواش تاكي وشكرا جست هذه الحاجه ويحوج راه يهضر il y a tout un état qui a pris la défense de Bouchouareb le communiqué du ministère des affaires étrangères اكي قرار كاز يوث السلق صحنا بوريا في فرنسا ولا قرار ديني زعما شحال كان ديال لا ليست النيا 11 مليون ديال القارب بمرة سو لا بلانيت تاع دي 11 مليون اللي كيشوف كان اختار لقى انا كل ثم ستدوق مكانيس انا غلا فهم زور مسلا ممرا يوتدوق بوميس الموند ايميت سدان تصويره وسلوي ان تمرت عبد العزيز بوتفليقه ودينا في بوشوارب خاطر ان ذاك الناس سلوي ان تمرت وتاعنا راه لو ديتاي بي فو دير بلي لا لوجيك دي شوز ليتا doit demander, c'est ça la crédibilité, c'est sur le plan moral. L'État doit demander des comptes à ce ministre. C'est-à-dire, أجمع 40 وشرط. ما يستخدم ضرر في كده سبوث ساك سكوذ هذه دقنا مرة تمثال الدول قروية زياد سكوذ لا جوستيس اي توزوردر يورا انكور دي بوشوارب يورا انكور دي الخليفه يورا انكور دي حاج بتو اتونسيون لي دوسيي ماشي سي با سكي مونك مي سكوذ لا جوستيس مازال يتسداو هنايا وذابو مازال وتسالي راه في لا واش. Tu veux dire c'est un peu un sport favori de nos politiques la corruption. Malheureusement. Voilà, en un mot. مازال تسكيت تيزي باشا هيك تكمل نسرا مازال لكون ثقيمه مد يذنا تلوف تيس سنات ديو فراران ثقراقي تلوف تيس المذن يخدم سلاقوذ بلا العضيل اللي سلمنا قيدي الحان سيف جاي غارمي بودوا ودي ثقروث جنرا ولا ذنوثني هذا تكمل لنا الجزائر ثمن ناس واحد سن دي بودوا وينيثني جانا ذيك شمن ذي ونحبوس غاف المكلا مسموح عندما لو السياره مشي توليض اللي حلاقي ذي لو ندي لنا هدا في مليار في 600 يورو تو اخرى كيريو اماكن لا حدث كنقارن ثلاث انا تعرف يسلم هذا سبوسا هنا ذو غفور هنا ذو سميت واحد سندي بودوا وسعنا ولا بزاف فوتك شمن ثمن ناس سان لا كابيتال هلا يغار اختار سوتورني وكان كان العقل سويسرا خدم من دينا دوالن Attends, je suis très solidaire avec ces enseignants contractuels. Hein. Je suis très solidaire avec eux. Mais je pense qu'ils n'ont pas compris aussi le statut d'un contractuel. Le statut d'un contractuel, du jour au lendemain, on peut dire écoute, on va remercier. Ça, c'est la loi. C'est la fonction publique. Hein. C'est ça, on parle de la fonction publique. Si vous êtes contractuel, stagiaire, donc au bout de quelques mois, 12-13 mois, tu seras titulaire. Mais là, ils sont contractuels. Donc, du jour au lendemain, on va remercier. Je pense qu'ils ont compris ça. Après, c'est vrai que le taux de chômage, moi, je reste solidaire avec eux. Mais ils ont un contrat contractuel. C'est tout. Mais le contrat contractuel, c'est ça. Tu dis ça, c'est كريم اللي في مسالتاكي ثلاث تبسات تمزوروث الى قد هذا المسلاي فلاس وقبل ما نكشم ذا كوكو راكين الناس المدنك يعني وقبل هذا المسلاي غافو راكين العقود العطيل لو دروا دو مانيفيستي اي غارونتي بار لا كونستيتيسيون ما نغالد غار وكو راكين الناس المدنكي الأجور بحريش نتصرف كاع دي ثمورتنا سو مثلا الطاس هي كي دقمي يفداو ولكن حري بحريش نتصرف كاع الطاسين غلافن يقفدلن أجور بحريش نتصرف كاع مازال ديما مو ماتشي دي المدن دين المدن مو ماتشي دين المدن دي معاون القرايه مو ماتشي دي معاون القرايه ذويض يقومن اسدف انتفرات وحريش كي نتصرف كاع دي ثمورتنا ويكي زورا يخدم كاس العقود العظيم وقورنسن ذاكن ثنا غلافت نتصرف كاع ثنا ياسن وين يفغان هذه يخدم ديما يلاق هذه يعدي ديال الكونكور القانون ده قد جو بونس كو سي لوجيك القانون ده جو بونس كو سي لوجيك يعني ماشي خاطر تخدم العقد العظيم السعد لا بريوريتي اثينا نظن نخدم راه خاطر وين نظن نخدم راه يزمر الحل يفيك ما إلا تورا أنا رادي تغريا كينسن نظلم ويكاد النظم هذا يجيفن ويكاد كين يدي الحان غار ثمانات إي بي
La marche qui aussi succède dans un contexte. عندها الطاس بويد إديكاسن دي تنغلاف تنصرف كان التمور تنغ مساء نورية بن غبريط à qui je tiens à rendre hommage parce que elle veut moderniser l'école algérienne. سينو أولنا درس المدنة كي ذا زيرو فانسنين سوثرنا ماشي ذا زيرو فانس. اموراد ما تاخذ دكم كان كوافادي مكان يعني سي فري كي تعجب على الحالي وكانت تسجل امكانني ادي سويض نظن اثي الطف اشو كان سي ثما نظن الكونكور كي جو بونس كي لا قد يلين باسكو سي جوستومون مدام بن غبريط elle veut اكيد elle veut élever le niveau ديال كل الجزائر يعني وين كان يخلالن اغلاق قد يطف امكانيه سي بور سا كيل فو كي ان كونكور. Je ne partage pas du tout je respecte bien sûr la vie, mais je vais argumenter. D'abord, il a قد نسمحتي هو اسمي ديك شمبوضيه في ليكول الجيريان تي ليكول سينستر مدرسه من كوبا ذا غرباز ايبان إلا كنزر بلي مراد نمسلاي سي ان بروسيسوس هذا يعمد البوريسمون باسكو ليكول سي ان انفستيسمون. هذا نهضر ذا شو خاطر ندم دوك محمد ينايك فاكاسيون سي فري مي ديت موريس قدر ما ننسى اون فاكاسيون رونوفلي اون فوا سي ان سي دي وي وي ولا شي فاكاسيون دو 4 ans يرحم والديك. إلا كنزر دابور لو نومبر دو فاكاتير لا فونكسيون بوبليك شو كان لو نومبر دو فاكاتير دابور سي با 2000 سي با 5000 سي با 10000 سي 25000 سي اون ارمي 25000 سي فري باش تكشم تخدم لا فونكسيون بوبليك الى كان كونكور 0 16 دونك شفي غير سي ان كونكور باش تكشم وي خدمنا اون ديروغاسيون 2006 اي غار اللي انت بورث اي غار فلاس ندير عايده في قنير 27 ils ont fait une deuxième dérogation en 2011 هذا غادي دي بودوا اي دوبوي اوجينال ترى نصر اسك الدوله قد تحسب غادي عقونا بغينا نحفظ تصديلنا دوك قرروا عقول c'est-à-dire nos enfants c'est des cobayes. Je vais éliminer 25 000 expériences, 25 000 enseignants. باش d'avoir 25 000 nouveaux de nouveau et هو كنا حفظنا ندير اش يسدنا هي قاعدين الى étude par dossier. Mais il sort de ce nombre de points exécutés. Et en fonction du dossier, c'est pas des billions. Et les 25 000 vont être régularisés. Mais ceux qui méritent doivent être régularisés. Mais les Guinéens, ils n'ont pas été régularisés. Ils étaient livrés à eux-mêmes. Et quand on te renouvelle, on te donne l'espoir. Depuis 2011, 12, 13, 14, 15, 56 قواسن. ولا شك ديال القاع ربي ولا ديال الدولة ثاني يحقرنا كذوذ ولا شونا يقيم من 5 سنين. لا اللعيبة دوتشو خلصنا راه دوبي مومون. مي جوست دون حاجة. وكيني لنا il donne l'image de la deuxième république algérienne, la constitution la république de la démocratie. C'est la démocratie. C'est la démocratie. On empêche des enseignants de s'exprimer pacifiquement. ندم ساكيت الحال دا فوضار ولي ثاغدا مدن إوا كنا غدوالين pour qu'il soit un petit peu visible pour que l'État أخذ من جنتن الحال غا فوضار غلين d'ailleurs je dénonce de الباطل même le carrousel rouge l'ambulance ساو الناس نروح نرى mais c'est une catastrophe شو الدولة يجي هنا لا c'est non assistance à personne en danger بغن سنين بوزن ذنو ثنيك سنيك رانا الجزائر ذيك خدمة لانسيركسيون دير برافن الشيخ خلاك كل تصور بنا ونقرناك ونهضر ربي ولي ثا غادي يعدف لغ الباطل اللي ثا سنتابورت من بطن الجزائر انت سن في اورفار ميرسي وجينا سن وجينا تستعرفن يسن وجينا تستعرفن ستيكلين سن ذو الباطل ابركان يرنو نكيني اون توكا دو تو كور جو me solidarise ياك الشيخ غيني اي سي تريست de voir que des grèves d'enseignants sur des privilèges et voir le corps enseignant, les syndicats se taisent sous semaine, vraiment, j'étais syndicaliste pendant 10 ans, j'étais dans le corps enseignant, mais je ne souhaiterais jamais être aujourd'hui dans la peau d'un syndicaliste qui ne s'est pas solidarisé. Il y a des syndicalistes où une journée de protestation, une demi-journée de solidarité ne peut qu'on consolider moralement les Guinéens. Grève de faim, c'est un SOS, personne en danger. Il a raison.
الرنوف اللي ناس 5 سكواسن إلا قاثن بوشين اللي انت بورث 2006 2011 ذاين يخدم من السنين غير يخدم من الساعه يمي اللي انت بورث يفو يالي جوسكو بو اكزاكتومون ادم حديث مساتا قدنا مسائل جديد نثني قارن وكاد المعلم ان يكون رسولا هذا من بعد القانون من بعد لا فونكسيون بوبليك تسولي دراس سي تريست دي ثمورت من الجزائر دي ثمورت ومليون ذا النفس ذا مغراس انا وليت يقولي وين يشبان ويجي اباريتو دارون الجزائر اباريتو اللي كان القراينسان اثن تولي تيلاوين تولاس تيلمزيين لا تي جنارا وسنت تصواب قرنا كاين دي تقولنا تينا دي فارا دي الهواء ذوك سميط Et c'est légitime même, c'est légitime باش نفكن un autre statut et aucune soit un concours comme il l'a si bien dit Karim, c'est la fonction publique. Non, suite l'expérience au bout de 5 ans, on consolide le contrat NI, donc c'est un mécanisme qui remplace à peu près le concours NI, voilà. تنميت استمغوا لك انا كريم كان فك هذا واللي دا المهدي وحريش النظام يمضبر نتمورت السنمنا ديال تيك تماري اللي الحرس تار نظر الفير داين كيدني يضر دي 2005 يضر دي 2011 تنغلف نتصرف كاع ما سبان غبريتا كي تيدني حاس تبضا الحديث نيك تمسات ذاين تاع دايا تقول داري مضبر على تمور تولى ذاك نهار يمضبر نتمور تيك نظر الفير وذا نتيغرين لي زونسينيو كاع نو كي اسحس كان في يوت الحاجه يواشو ان تجي منا غالما نصوت غير تصوري فان ثيكين اثن توالين ياكل الجناس اساس كان يزمر بعيد الشارع كريم يوث ولا اختار لحاله فاريكن قاتل الوقت نعاود لحاله فاريكن يزمر يوث اتي للمتابعه الشارع ذهن توغيت مقران لي زيماج كي توالي كيت ولا توغيت مقران ماشي كان نبضر لحاله الموت خاطر تيك ذاك ولا تتلجناس مره ولا تتلجناس مره واش نسيو ضمنا المن ولا ثوني وين يشفانتي كذاكي ايوا كنا نسيو ولا الشوار ايوا كنا نعرض ادناف تفرث وغور يسلمنا كي الوغ كو وغوراكي شحال هي كي دقمي كلا وغوراكي لا هات نزمر هات نفرث شحال هي كي سلمات ثم الاخضر سلام تفرث سلاج لان سلمنا كي تدني هذه تزويره وقبل كل شيء سلوى نتزاير ماشي سي قندهار دوسان غير غير ثمورتنا نادي ثم بغا واتصل قلت له فانا دار ولا بحنا ولا شبحنا دا المهدي دا المهدي سي ورز مثلث تسمى سي كولا اسمها الخير تيلو فاقي سي 2006 كي تدني نظر من 2016 دا ثاري كي ثالثه كي هذا المهدي شو تما كيبوين نخمم لابوز لابوز معنا غزيفت غزيفت الحالة ديالنا ولا خونا الدم ديال الحالة كي تمورت بيان سور نكون اون في بارتي الحالة تمورت تقام فلانة تخدم لامبرسيون ديال فلانة ماشي باسكو سورتو التكست ماشي تما ماشي عادي كانت تسير التسفيف ثنا تفكر الحاجة يمعلن تفكر الحاجه يمعلن ماشي كان كاكيا سي اون ريسبونسابيلتي اوسي ما تفكر الحاجه سمح السن اللعيبه الا قد سفايدين اكزاكتومون الصغار ما يتوافق اختاروا لا عليهم يعدد كان قلنا راكي اسبسا ولا ديناصور ما كني راه نظره ريفيرونس ولا راه هذا ديناصور نيزي كي سامبليك ديريكتومون دون لا في كوتيديان دي سيتويان اسبسا ما كني راه نظره ريفيرت الجماعه النار وين يعدى يسروت وين يعدى تسمى ماشي نكون جان ديالنا ماشي الفا صح تسليتي تحت خاطر نكون ديالنا محسوب الا وين خاطر ثوره فنان ديال واحد ما يسكلس تسفيفت باغ اكزومبل ستوديو وتيوي ليديتور دونك لي زيديتور يتسمى برونشيني من سنه رواي النظام الطبع النظام دونك كو نورمالمون كل الحاجه ذي الحقيس كل حاجه ذي تساوي الحقيس ماشي الشرح كان ماشي التكست كان الا هذه لي نيسين مي كل يوم ذي دو فريد تباري دار فريد par exemple la chanson à texte la chanson à texte ذاين وين شو ذاين ماشي ذاين كاكين ماشي ذاين سي توجور لا شانسون à texte ذاتيك تربين
خاطر باطني ضداين زوري ترواسي خير سي بون. صافي هذه رد عليها دابا فرحه خاطر ازن 15 سنه يقوم للغران المهدي بيوس نزل 25 سنه كينيا فرحه غير ميتي في دابور الصحه مازال بغي غد الدنيا سيني مسلينا في مهدي مزغران المهدي دابور ديون نازور قليليث وكاد يخدمن ثم دياز تقبايليث ستلقيث ديوني نازورا كي ريزيستي ازن 30 سنه كينيا الربراب القلاع تسواتي قلا يدلس الساكينيا تسواتي ثلاث زورين المهدي مازال يسبرودويد غاسو دي السفغاره الا قلنا غاسو دي دوبي 2006 و 2006 ملي تواليت يخدم تيمغريوين يخدم لي سبيكتاكل يلانيم لا سوسيتي المهدي ما نهضرش شوط بمغار لور كي لي اونكور جون ثو غاشي صربات دي جينيراسيون ايو لي شبانا زطان مليان سراع دي غبريدي تو غاش يزوزنا كون ثم دياس ذا فنان يقيم التي اونكور لا روت الا ريزيستي. D'abord, il n'a pas accepté la médiocrité. Ou il a dit la chansonnette, ou il a dit le jeu des institutions qui حملن أثقل شنيون يقيم سنيفيس يقيم ذو قبريديس المهدي ديون وجقو نشنن تقبايليث إيجي إذا لسا قبايلي مازال أدي مكتين مازال أدي عاودة دي ديكوفري من دار جديد ذا شو إذ لوفر مهدي مزغرة. ثم اللي جوديها هذا المدو قبل نغال وكنا نهضر في السيدي نيجيرو هاي تشوف هذا كان عدان هيا فنان هذا بتاتر لو جون جينيراسيون نواساكي عطاسو نسينا الماذي هاتان تقيطار ثلاثا وانا راه غراك فوش دا الماذي نستعفو تسيو تقار تزلاتين الماذي مزغان ثاكيتين ويذ اوذ نسينا راه نغال ارتقال اغارون. مليان سراعتي غبريدي دبو يغيظل مليان سراعتي غبريدي دبو يغيظل اكي كورا ذك يخفيو للحو غمو مهبول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول. سعيغ الزهر يوظرفق يصر ويثيلوفا سعيغ الزهر يوظرفق يصر ويثيلوفا نديقي ماشي ضمضيق العمر سلين تثبورا نديقي ماشي ضمضيق العمر سلين تثبورا وريت غيم وريت سويق وري خدم وري ستوفا ما بغي غاد الزهوغ يتخيق ما فوق يسلوغ ثمدا مليان سراع الديغ فريدي دبو يغيظل اكي قورا ذك يخفيو للحو غمو مهبول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول. ذي عيون ورث غضغور استحصيل مترويو ذي عيون ورث غضغور استحصيل محال يظفر ويثيف ويني خصني غريك تميل محال يظفر ويثيف ويني خصني غريك تميل منها ثبريد مرضى ينسل وميخفو منديل كي نسخذ مغ ما تشكن التيني يفوت قليل مليان سراع الديغ بريدي دبو يغيظل اكي كورا ذك يخفيو للحو غمو مهبول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول تسقد بعيد ثافاثيو الزهري ولاتي تموقول.
نكون فهيم غذا شوث ذا معواجون غض صويب نكون فهيم غذا شوث ذا معواجون غض صويب أين العالي دايم يتسوث فين نديري ذو رغيب أين العالي دايم يتسوث فين نديري ذو رغيب وليستزي يستغوث عاود فلاس يسر فريب فهمغ في حكمي سلموث فرفيق اسمي قس يديب وليستزي يستغوث عاود فلاس يسر فريب فهمغ في حكمي سلموث فرفيق اسمي قس يديب مليان سارع عديغ أبريدي دبوي غيظل أكي قورا ذك خفيو للحو غمو مافول تسقد بعيد ثافاتيو الزهري ولاتي تموقول تسقد بعيد ثافاتيو الزهري ولاتي تموقول تسقد بعيد ثافاتيو الزهري ولاتي تموقول. برافو سلميرت تسمقرات دا المدن زغانا في زليتاكي بحن ايضا مليا نسير نعدي هذا المادي نو مازالوا في ضرب فريد نرتورا لا ديك فريد تلويث ان شاء الله ديك فريد تلويث ولا شذا شو تيشبان ساعه محي ولا في زليتاكي زرا ولا كد زوز ديك il y a trois choses azil la voix الروح c'est-à-dire la mélodie le texte qui est très accessible mais en même temps un très beau texte et puis l'âme de la chanson. C'est ça qui est important. C'est une chanson très imagée. C'est retour aux sources, au fait, il nous fait rappeler certaines choses. C'est trop beau. سلمير ثم سمح عند امال المازال اكيد نيا تسقيت انتيجي بس على قدر تجميتو رفيقي ومخلوف قواتشو فوالا مخلوف قيلي ما تبغى مدغا نسعد ديزول سريد مزدا قيلي ثاني فرحون نعين الحمام ويد القبائل ديما زعنا دي توالين لو انا مخلوف يعطي بوين دا المهدي الساقي ايد يغال نيا شو دوسيان ذا ماينوث فنان واش فنان دا المهدي هكا فنان سي إلا قد أدنى شنو فلاس أدنى شنو فلاس ماشي كان الحوايج ذا شكراتي دن شكارنا إلا قد أدنى شنو الحالة وفنانة مكيثلا دون لا سوسيتي ذا شي يقسلماد ذا شو فوالا اختار الالبوم هاكي سماها فنان باسكو سيت اون شونسون يهضر هذيك الساعه تغلط درتو فنان غير غفلاني تيدير اللي حلو فنان سباسا محسوب مما ما ثم قرضه فنان ويسهر الستاتيو دابور سهر الستاتيو دونك فيزافي دو ليتا وفكينا الحقي وفنان وفكينا زاليس دونك وكود نتاثي تمزوار خاطر البوبليك كيف كازالي وفنان البوبليك يستعرض لي سيدي يسمح سي لا شونسون يفكاد الواجب البوبليك بدا شد نفكر الواجب نسن ذيم ضبارنا كيا يسمى لا كولتور كيا يعني انك الشناع يعني الفن اون جينيرال دوغر على الالبوم يعني ماينوث الفنان حسن ذا الحسين اعبل ذي الريف ثق السيطي ام السلطان ام السلطان الا كان الجينيريك واقيلا الجينيريك ابري عاود راس لونجسترمون عاود راس الخدمه بون كي تجلاتين النظام شو هات نزمرنا في السوسيال كان السوسيال اسمها عبوض سي هكا السوسيال ثم عيشت كونسوماسيون الكواغ لا باباراسا كلها بيروقراسي داخل يتسمى محسوب لي بروبليم ناوغورن غودود اون جينيرال حسن الحوسي السلطان كيا بون سي الفيتون ديال السلطان دونك وقيفان دونك السيدي هذا المهدي ما تشطاسيغو يديفور يلحى لا سيمين باسي دي فاس فني عدان يهضر يلحى صافا صافا
تنمير هذا مهدي مزغان دين في الحرمه نتويت بسان مازال تسكيتي تكمل ما تشطاش باخذ اذا دقي من قال تلوفا سيدنا زواريس وراء ادنوغال ذا سميتين وش 39 تفسوت مازال خرب بوسان كان وكان لدى سميتين مولاكي تدنيا وش 36 تاس بواليك تزالنا ما سيتما ان سيطيض بعد اسوسان اسميتي كان ديال سيدي تكونتيني خلفا مي هاث يدن تزال نصاع قضاء في مازال تسبسا ثمن دوت في كازر في توثانية مازال وغال توثريت تنصيفت لما انا تسهث مازال لا قرن لا قرن الحو يقاروا الى قرن الحوم ولا غادي من برامج الولايات يزوجوا مس مراد انك ولا يغارها تيكلي دي الولايات تيزوجوا اثار دمحن شاتي ثالوف تاقي اطاش داني بغانا دارن ثالوف تاقي الفافرين تمثل تاقينا 20 يبرير 80 تمثلتنا سنكان وتاعنا راه ويض تيلي دي لون دي من برا نتمرت لا تخميمنا كان لا تموقولن امشي هذا سوساقي اديلي وسميتي اون يعني اوفيسيالمون on va se mettre d'accord. Hein. Qu'est-ce qu'on appelle d'abord Asmikti Onsif, c'est-à-dire officiel. D'abord, il y a Tsonsif officiel et le Katsidi dans la Constitution déjà. Et il y a Tsonsif, on ne doit pas se contenter uniquement d'aller mettre des slogans et créer dans les rues voilà, un Asmikti de le 20 avril. Tant que le 20 avril, ou des chiffres dans les manuels scolaires, parce que c'est très important. Aujourd'hui, je tiens le 20 avril. Elle dit c'est le 20 avril, il a grandi avec, mais les jeunes, la jeunesse, ils ne savent pas c'est quoi le 20 avril. Et Irak, ils me demandent Wakin Adinin Donsiv officiel, j'aimerais le trouver dans les manuels scolaires. Le Gouaïden et Rorvizen, 80, le 20 avril 2001. Là, on peut dire que c'est une date officielle. Il a quitté Das Arnaou War Ardim, une journée nationale chômée et payée, au même titre que toutes les fêtes en Algérie. تنمرت دا محمد حسيرة دالي ذا شو يتسمو لينك تصوري كيف تمثل تاقينا دي تيكتين الله ولا سقوسا يغالد اثن حوذ فاردان والحويرات وما زالت غال تصنصيف ثن نظري وكان 20 يبرير هذه يغال نغاتي دنسميكي اوفيسيالمون صوري مضبران نتمورت بيان سور دي 20 ديفريل ونزمرد ندير 20 ديفريل بلا ما المكتاد مولود معمريه بلا ما المكتاد يسمى وناس تسداويت تيزوزو بلا ما المكتاد لي 24 دي توني 24 يكش من الحبس دقس لاندي قال يبغى الله فور اثنا رحمه ربي لما انا 20 دي افريل يا راد الزال يتمازيغ لما انا ونزمير انا غاسدني بلي الساكيني ذايني تمازيغ فرا دبور يا دي زيتاب. Il y a des étapes d'abord rendre hommage à cette population qui a résisté. Et il y a le boycott scolaire, je tiens sur cette tribune de rendre hommage à 700 000 étudiants, élèves qui ont boycotté une année. Et c'est rare, à l'échelle planétaire. هذه اليون وغرف راه يسمحن اسكواس دوك غينيا ونتسارع وصدقنا لا ثم جات على خاطر ذوك السكواس زوج الاف ويون 2001 127 قلمزيني قموثن دونك الساكينيا سي لا كونتينيتي دي كومبا على خاطر سكوذ مازال ثم زيغ سي اون لونغ فاكولتاتيف ذا يتقارن وراش الديسان ساعه الكثار تمازيغ سكوذ ولاش لاكاديمي غنزرو ذماون ما اللي الروسيكلي وذابو تمثال نسلم شاكر راه تسعمرن سكوذ وفراره وفرين ثلاث مسالاكينيا الى كنزر بلي امنو غيتكمل الى قثم سبانين اذيلين تم مره ذوك واكلي واكلي هاد سمكتين بلي مازال نسوثور يوكلني ثوثلايث إذلس تشتل تمازيغ أتاغ تسقادي ثمورت أمن تساث مثارة تنمير ثلث تاقين توثلايث مازال تثمن دوتم في كاس الوقت التصدي سكيريني عندنا كريم بسان هضر في سميتي 36 تفسوت مازيغن ولا قوال هاث مقارنة بعد هذه الولاية تيجي وزوجين من برامج جيرون الولاية مس الوالية لوك ذو موشون تيماني تمرت القبايل الوالية انك ونبغى هذا عندك شم قوم النوم قال لهم شويه قال لا معناته ولا يغارتيك اليوم ثم جات تغار تغناو تي با دي ريزون بور علي مارشي لو فابريد ما زالت تسليث ثغناوت وتصنصيف صافي با ديروا الحاره ويزمر راه دي الحق 20 ديفري راه دي نوصل الحضريه كيد الموحل
يعني ميم سي ان نلحو تسامغرا خاصه نلحو تسامغرا مي الا قنلحو خاطر الا حقد لو فافريل الا قنلحو اي بي مسلين الوالين تيزوزو وصغير هذا شفتي الجنة ديني وكي مسلين يشفان ويكي عشان ديفري قارفد سي سوني دو لا بروفوكاسيون خاطر التمازيغ ماشي الماك تمازيغ الجيال عشان ديفير دي جيال تيسوسي وين يخدمن ان عرفت تصوت تمازيغ تسا اي بي ما يديني اساكي تمازيغ تسليف تاعنا وتصنصف تاعك بجي هذا فوقتي ديف كان يكين حلاتي دي لقاتي دنيني جوست ان بتي مومو ولا شو عليه مراد ولكن اخترق بيان سور تفسويتي مزيان الى قال الوالي قدي مسلينك ادي حصو يا لو برانتون دو بيكان de Varsovie, de Prague et mai 68 en France et les derniers printemps Tunisie, Libye, Égypte. Parmi tous ces printemps qui se sont succédés, le printemps berbère, il a duré dans le temps. C'est le plus beau. Et puis Tunis, Libye, le Maroc, l'Égypte, etc. C'est mort. Mais le 20 avril, il est encore là. Il a duré dans le temps, c'est ce qui fait un peu la force. Dans la perspective, درنا يوم بوال تمازيغ تسا هات إلا قاتي دنكس سرتي سرتيين إلا قات نخدم يبيت في اللغات نخدم أسا يميد دادي القانون أم زوارون تمورتن الجزائر هات يبيت في اللغة أسا ما ذي موسنا وانا ما ذي نغمسنا ما ذي نازور انا ما إيوا كنا نخدم توتليتاكي أثن واش تحوايج سيغنات مازيغ تسا هذا المادي شنو تلحظ عشان يفرين لا يزمان استمغاو ولا كان على خطر يروح الوقت سي اولا غاف لا بوليميكا كيغاري مضبر مزورو الولايات يجوزو مس مراد لا كذ ذو موشون تماني دي تمورت القبايل حساد شو زما ضديني اكيد دينا كريمه يضراها يخدم يسيك شم ذي الحق ساكن الوالي دينا موشي كيسارا الحق هذه الحون غا موشي كاع يضرا الحق ساكن شغل ثمسه تاكينيا برير تاعنا النوثني وتاعنا راه ويا ضخ هذا شو زما ضديني ثمسه تاكينيا ولا كان دي نفس المغاوله سكودي لا تكركاس لا لي مانيبيلاسيون سي الجهه النفس بستعرف ولا بود ديال الجهه النظام السلالاين دو ويقاذو نستعرف على سواين يدي تسوى خدمه سي الجهه النظام مره تيمسبانيين 20 ديفريل ساعه دي تيمسبانيين دي ليستر ديال هنا لو موفمون كولتورال بربر toutes les revendications qui se font au nom de la majorité c'est des mouvements c'est des associations c'est des actions pacifiques. Alors, il faut éteindre Tim Saguinir. C'est une fausse polémique que je mettrai sur le dos du Wali et n'a pas provoqué la veille d'un événement à Guinée. Moi, le 20 avril, le printemps berbère, c'est toute l'Afrique du Nord. Ça ne concerne pas une région, c'est toute l'Algérie. Moi, moi, je suis algérien, kabyle. Je revendique mon algérianité d'abord. Après, les mouvements, ils ont le droit d'exister, même si je ne suis pas fan de certains. Mais le 20 avril, il reste quand même pour l'Afrique du Nord. تلميذ تسمقان الاول غافو سميثي ويس 36 تسوتي مزيغان ادى المهدي عندو غال غرمد غورش من بعد ضبسيان افنان تسوفا كانوا سنه قاعدان هي دراهات لاني صنفار النظام دوتر بروجي سيار ذات ما تيمارون اختار كنت ولا تصد المهدي خاص ولا ما قاصد نعاود كي تدينا الدالي دم محمد كريم ذيني شبحان ذيني قارزن ذيني بحنين دين يتخدم ماشي هذه لينا كارزات ان شاء الله. Travailler avec la culture des fois mais c'est pas souvent. ولا الشطاس باسكو هناك فنان يلاقى ماشي وحدس يلاقى اللي وين ايلينا ثماس فهمضيد باسكو فنان ويزمير راه توجور يتسزل على لينا ثنايا ثوالا كيقيم في البيرو شي تبغيض وين نو Il faut quelqu'un qui le représente. Sinon, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Un فنان يتحسوا من بس ديني ضوالا كاكيا يسمى توثق لا تضعفض pour lui c'est داين c'est fini. Il vient plus. ولا شاك تمسخيرك يدي يسمح لي كلش. Parce que il est là pour باش هذا يفكي الروح وين يمدانن كان هذا فوالا هذه سوزن العباد دونك ما ترزيد صفات دن
n'importe comment. Je regrette, Afnan, toujours, oui, je viens, je peux pas. وزميران كاين تحليل عيون باش يدي خمباك على انا غايدي نو je m'excuse. Non, mais je voulais dire, un artiste, quand il sort un album, dans des pays civilisés, hein, voilà. Normalement, il va avoir un petit showcase à la FNAC, une conférence de presse pour parler de son album, de ses textes, pour essayer de donner un avant-goût à ses fans. Malheureusement, on n'a pas cette culture ici, c'est vraiment dommage. Il n'a pas un tourneur, il n'a pas un producteur, il n'a pas un chargé de presse. Il a raison, c'est très important ce qu'il a dit. تمام هذا هذا كان السيدي ان قرو نزور مادي ميزان زمان ما تفهم عند تنوزن ضبسين يس 7 30 السيدي المسمى افنان وحشا هذه تزوره نغدي ثقر ختم ضد ثقر هي تزوره ساعه ثقر هذا المادي شاتينيض ويدي حملنا شنو مادي ميزاني ويدي ديداني خطاس الثالثه ياقي ومازال حملا مازال تبعا اي خدمات ولكن نكمل حنا طاس خاطر فنان سوسي سوي سي تعيشيا سي تيلي اليز افيك البوبليك ينس اسنا راه تجميل ثاك من بعد ظفرنا كان هذه السنين هاكيا وتمنى فودي جالسن يثمورثنا دابور ودعنا الفن ذي ليون كونسيدراسيون ان شاء الله تجوجك ثمور ثماس الفني ثماس سويني لنك يعني دي سالين ثمورث ان شاء الله تجوجك اني لا من كنا من الجناس ناعيه كذاب من ناعيه ذي شحانيه ناعيه ذي لا راسيزم كيلا غادي يكس لا ريجيوناليزم كيلا غادي يكس وهذا الجروه وهذا قبايلي وهذا الى هكا يكس واكيا سينو مو كيسرا واكيا ثمورثنا دائما تعاوموا داخل تنيفيفت فوالا حيث ينزل هو لاقي ثمرت تسمقرانت كل ولا كتشير تجميتنا ثمرت تسمقرانت وحشاره هذا سوشران سالي تسقيت فض تزلاتين نظن راد نطفار اثن ونرى اكثر مرت صازي عمرك دلما دي حشاره كريم اول نتقرا مدام خذة جايه كان دينا ديال المهدي نعيا ذي شوال وفن ربان فرح شطوح وفن ربي يليون اذي شطوح سي الحقيس ماشي اطاسي غيفغان ماشي اطاسي غفغان ايوا كان ثمورت الجزائر اتكرز وفن ربي انسعديك وغورنا كاسندرا كثيفراتي وغورنا كين ايوا كان ازكاهات نعيش دي تلبيت المرت مراد ميد عرضات بيتاكينك تمرت يوكيم سفليدن نزارتي تمام داليا ساره ولا نتقرا اول نتقرا باسكو دابور هذا تجميلت يون دميارو يبضع فور بي وحيون فلسيا فور بي دونك نطرحم فلاس الثاني السرمه هذه اللي تسمس فانيين هذه في دي مانيفيستاسيون هذه ديال الفرح ديال الدرت ديال ثغيوان تقول خاطر 20 دي افريل داس الله عواشر داس سيين يقوغال وزال يشتلت هذه عادين دي ليسار فرح يمد ملا العسكي المهدي فرح يمد ملا موحد فرح يمد كيد ملا الغشام مراد كريم ان شاء الله هذه عادي دي ليسار 20 افريل لاكيني تفسوتي مزيان تنمر c'est réciproque, hein, je te renvoie la balle, ça m'a fait vraiment plaisir avec Morad et notre ami Karim, le public également, je les remercie et puis je te souhaite vraiment longue vie pour ton émission. Merci. دنا ماس دي راديو ليون دي ثمورتنا فرنسا دالي جودين تا دنا ماس القديم دي تيليزارين بربر تي في كريم الخضري قاثو خامن تيليزارين الجزائر تي في نعيا دي تزل اذا من نعيا ديك مطول نبغى ثيمات ذوك ليون ديك كان نبغى ثمورتنا ثمات بعد ونزورنا مهدي ميزيغاني ديلان يدنا لك مخلوف قلتو ديدان يدس الببليك ناخلوي كل متادي الفرنسي تزورا نتسقي تامي تروح دحونو في لونو كديم لا سبتي دي هنا يا ربي سالم يا كون جا لك ونزورنا مهدي ميزيغان ديال البغينوان ثبورث التيرين ثغلقت في الليل غف منار اسمي فدذا
ويسن ثوقي نغثغ فاي مثل كان يقصدا هذه البحر الطمزين ذي النار قتين سورة ندار التفغ ذي البحر الطمزين ذي النار قتين سورة ندار التفغ في سورة التيرين نوذغ ذي ليالين ربيك كذا عسس عرقت ذي شتاوين نعوزت النومي من نغوي التسعان يبواز مازال عيغ تكلي ذاين كان يتفند الخيال ذي طلم ذا ذرغا نور فريزغوي ثيلان اي ظهرك الحال الزهر وسمال يرقل في ذي شفن يظهرك الحال الزهر وسمال يرقل في ذي شفن في سورة تيريم نوذغ ذي لياليم ربيك شذا عساس عرقت ذي شتاوين نعوزت النومي من نغوي التسعان يبواز الخياليهن انيسي تعدين غالبحر الطيران نهمل مرانا وضرثين نركب غاوين ذي سفينة بويذ نحمل أولايك يبوين ثغرق ذي السنين ولا ذا مكان تبدل أولايك يبوين ثغرق ذي السنين ولا ذا مكان تبدل في سورة التيرين نوذغ ذي ليالين ربيك شذا عساس عرقت ذي شتاوين نعوزت النومي من نغوي التسعان يبواز ثيرين يعد سياقين يهدايم بسلامينس مارك ثوالي هاي دمكتي وذا عيش غدي الدهنينس غاست محنين ورذاي دشقين غاست محنين ورذاي دشقين ذي الوعد ربي ذي النار يجمع يدس غاست محنين ورذاي دشقين ذي الوعد ربي ذي النار يجمع يدس في سورة التيرين نوذغ ذي ليالين ربيك شذا عساس عرقت ذي شتاوين نعوزت النومي من نغوي التسعان يبواس في سورة التيرين نوذغ ذي ليالين ربيك شذا عساس عرقت ذي شتاوين نعوزت النومي من نغوي التسعان يبواس